شوف اي ورقه انت عايز اسحب. طب ركز كده معايا. ازيكم يا اخواتي عاملين ايه؟ بصوا الراجل الطيب اللي قاعد ده هنروح نجننه، هنروح نضحكه ونجننه في نفس الوقت عارف ازيك يا حاج عامل ايه؟ خير؟ خير. بعمل لك حاجه كده صغيره ممكن؟ وهلعبك لعبه كده وفي الاخر تقول لي رايك. بص انا معايا علبه كوتشينه ماشي؟ خدها لخبطها، لخبط ترتيبها عشان ما يبقاش فيها ترتيب. بص هلخبطها انا كمان بس هلخبطها بشكل مختلف. ماشي كده؟ هستأذنك اسحب اي ورقه من اي مكان انت عايزه، براحتك. شوف اي ورقه انت عايزها اسحب. عايزك تشوفها وتحفظها ووريها للكاميرا انا مش هتشوفها. فاكر ده؟ انا كده كوتشينه امتى اللحظه كلها لخبطت. بص بقى انا شوف كارت كده مثلا، الكارت ده بتاعك شو صح؟ طب ركز كده معايا. هو ده؟ يعني اتشرفت جدا بيك. افتكروا يا جماعه كل ده خفه يد، مفيش سحر خالص.